السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتابعي قناة يوسيب، أعزائي التلاميذ، الآن أقدم لكم la bibliographie de l'auteur Jean Anouilh du roman Antigone. Après, je vais vous montrer les personnages de cette œuvre et après, je vais vous donner un résumé global de la pièce théâtrale Antigone. من الأخير غادي نعطيكم واحد ريزومي ملخص شامل لي رومان أنتيغون. أولا غنبداو بالتعريف ديال لوتور. دونك لوتور سي جين أنوي. تزاد 1910 ومات في 1987. est un auteur dramatique et metteur en scène français. Né à Bordeaux. تزاد في Bordeaux. Il fait des études de droit à Paris. Puis travaille dans la publicité avant de devenir le secrétaire de Louis John en 1928. المهم باختصار cette rencontre باختصار لي رومون اللي كتب عندك ليغمين en 1932. الا قالوا لكم مثلا في الامتحان الوطني عطيني لي رومون اللي خرج هما ليغمين في 1932 وكاين لو فواياجور سون لو باغاج في 1937 خرجها في 1937 اي لا سوفاج في 1938. المهم هذا باختصار. وانتيغون راه في 1944. هذه هي لا دات دو باريسيون ديال رومان انتيغون 1944. دونك باختصار نتوما كتشوفوا في كل شيء هذه لا بيبيوغرافي دو لوتور. دونك بلا ما نطول عليكم غادي ندوزو دابا لي بيرسوناج دو سات رومان. دونك لي بيرسوناج دو لا بييس. عندنا أنتيغون. أنتيغون سي لا بيرسوناج برينسيبال دو لوفر. إذا أنتيغون هي لا في d'Oedipe et de Jocaste. هي بنت أوديب أي دو جوكاس. هي بنت أوديب وجوكاس. يعني son père أوديب et sa mère جوكاس. هي الأخت سور دو بولينيس. الأخت ديال بولينيس. وديتيوكل. وإيتيوكل تا هو خوها. وإسمان أي ديسمان. كريون. كريون سي لو بير ديمون. هو الأب ديال إيمون. إي أونكل ماتيرنال دونتيغون. هو الخال ديال أنتيغون. إلي لو فخير دو جوكاس. يعني هو خو جوكاس. سي لو روا دو تيب. هو الملك ديال ديك المدينة تيب. إيمون. إيمون سي لو فيونسي دانتيغون. إيمون هو الفيونسي ديال أنتيغون. الخطيب ديال أنتيغون. يعني لو فيس دو كريون أي دوريتيس. يعني هو ولد كريون أي دوريديس. ولد كريون أوريديس. إسمان. شكون هي إسمان؟ إسمان هي في دوديب أي دو جوكاس. حتى هي بنت أوديب وبنت جوكاس. ياكل خت ديال أنتيغون وخت بولينيس وخت ديتيوكل. أوريديس. شكون هاد أوريديس؟ أوريديس هي ميغ ديمون. يعني الأم ديال إيمون والزوجة ديال كريون. أي إيبوز دو كريون. لا نوغيس. لا نوغيس شكون هي؟ هي ديك المرضعة. أبولي أفيكتيزمون نونو باغ أنتيغون. هي باختصار هي المربية ديال أنتيغون. إلي شارجي دو ليديكاسيون دو في. دونك لي غارد سو سون لي سولدا دو كريون. هاد لي غارد هما دوك الحراس ديال كريون. هما اللي غادي يوقفوا أنتيغون من بعد. إل أغيتوغا أنتيغون غيوقفوها. ولو ميساجي شكون هاد لو ميساجي؟ إل أنونسوغا لا مور ديمون إي دونتيغون. هو اللي غادي يعلن على الموت ديال إيمون الخطيب ديال أنتيغون وأنتيغون والانتحار ديال أوريديس اي لو سويسيد d'Auridis. لو prologue. إذا البريزونطاسيون دو لو prologue il présentera au début de la pièce les personnages. الدور ديالو هو كيبريزونطي لينا في البداية ديال لا بييس لي بيرسوناج. il présente les personnages أشخاص. Le cœur il interviendra pour parler de la tragédie. كيتدخل باش كيتكلم لنا على لا تراجيدي. il est le porte-parole des dramaturges. دونك كيف ما شفتوا أعزائي التلاميذ كيف ما شفتوا بأن هاد عطيتكم الآن لي بيرسوناج دو سو رومان. دابا الآن دونك مانتونون اون فا باسي او ريزومي غلوبال دو لا بياس تياترال. نمشيو للملخص العام ديال لو رومان أنتيغون.
غنعطيكم ملخص شامل ديال الغومون أنتيغون، إلا فهمتوه مزيان راه تقريبا فهمتو لو غومون. دونك اون باس مانتنون. دونك او ديبي في البدايه كيف ما قلنا لو برولوج بريزونت لي بيرسوناج. في البدايه البرولوج كيقدم لنا لي بيرسوناج، سي ديغني سون توس اون سين، كلشي واقف في المشهد. فاكون ادي اوكيباسيون ديفيرونت، كل واحد واخد المكان ديالو. لا نوغيس سيغ برون أنتيغون، لا نوغيس هي فاجأت لينا أنتيغون كي رونتر دو ليكستيريور، كي رونتر دو ليكستيريور اللي كانت داخله من الخارج، اون كاتيميني تونون سي سوليي على ما، هازه معها الأحذية في يديها. elle dit qu'il était allé se promener dans la campagne de Bonneur. قالت بأنها راه مشات تنزه في البادية باكرا، دو بونور يعني باكرا. كيستيوني باغ لا في فام، سألت هذيك لا في فام اللي هي لا نوغيس المرضعة ديالها. لا جون في ريبوندي كيل افي ان رونديفو، جاوبتها بأنها راه كان عندها واحد الرونديفو. مي elle fait vite de rassurer la nourrice en déniant ses affirmations. من بعد entre اسمان، من بعد دخلت اسمان اللي هي ختها كي سيطون كونتيغون سوا ديجا لوفي، اللي فاجأت أنتيغون بأنها ناضت بكري. لوسك لا نوغيس اي بارتي بوغ بريباغي لو كافي، يعني مني مشات لا نوغيس باش توجد الكافي، اسمان كونفي ا سا سور كيل اوسي سيتي ريفيتو. اسمان قالت ليها بأن راه هي فاقت بكري. elle dit qu'elle ne peuvent pas enterrer le cadavre دو بولينس، قالت لها بان ما يمكنش لينا ندفنو، ما يمكنش يدفنوا الجثه لو كادافر دو لوغ فخير بولينس، ما يمكنش يدفنوا الجثه ديال خوهم بولينيس بوغ نو با سيكسبوزي على كولور دو كريون، باش ما يعرضوش الخطر بوغ نو با سيكسبوزي لو كولور دونك باش ما يعرضوش الخطر كريون. سو ديغنيي ا انتردي بار ان ديكري، ان هذا الاخير اللي هو كريون منع بحد الامر سو ديغن بار ان دوكري، واحد المرسوم منع به باش يعطي واحد القبر دو دوني انسيبيلتي امور، واحد القبر البولينيس، منع باش يعطي القبر البولينيس. مي انتيغون اوبجيكت كو سيتي لوغ دو فوار، انتيغون اوبجيكت كو سيتي لوغ دو فوار. انتيغون رفضت بانه، قالت بان هذا راه واجب. اي اجوت كيل في peu de cas de son oncle. اسمن essaie de la convaincre de laisser tomber son projet. اسمن حاولت باش تقنع اختها باش تترك على داك المشروع ديالها اللي هو الدفن، مي اون فان، ولكن بدون نتيجة، يعني بدون نتيجة. حاولت باش تقنعها باش تنازل على الدفين، ولكن مي اون فان، ولكن بدون نتيجة. اذا كون اسمان سور بور الي سو ركوشي، من اسمان مشات تنعس suivant le conseil de sa sœur, la nourrice revient avec des cafés. رجعت لا نوغيس بالقهوة. et des tartines. La nourrice qui ne comprend rien, la nourrice ما عارفة والو. demande à Antigone si elle a mal, طلبت منها واش مريضة. mais la jeune fille répond par la négative. يعني la jeune fille يعني هي la jeune fille هنايا هي Antigone، جاوبت بلا. ملي كنقولوا لا جون في ولا كنقولوا سات ديغنيير، راه سي ان انافور ليكسيكال، هذه خصكم تفهموها. انافور ليكسيكال هي واحد الكلمه كترجع لواحد الشخص، بحال سات ديغنيير، لا جون في. لما كيرجعوا لانتيغون غنقولوا سي ان انافور ليكسيكال. سات ديغنيير في بروميتر ا سا نوريس دو بروندر سوان دو سا شيان. سات ديغنيير يعني انتيغون، يعني في بروميتر يعني قالت لا نوغيس دو بروندر سوان باش تعتني ليها بالكلب ديالها، الكلبه ديالها اللي سميتها دوس. اي دو نو با لا غروندي كيل كون سوا، وما تضربها، ما تلومها مهما كان، لان عارفه راسها غادي غتموت من بعد الدفين ديال خوها. اونتر ايمون، دخل ايمون اللي هو الخطيب ديال انتيغون، لو فيونسي دونتيغون. لا نوغيس صور، خرجت لا نوغيس
المرضعة خرجت. elle s'excuse pour la dispute d'hier. elle s'excuse يعني قالت له elle s'excuse pour la dispute يعني قالت له اسمح لي لما الخطيب ديالها هذه أنتيغون elle s'excuse pour la dispute d'hier قالت له اسمح لي على داك النزاع والخصومة ديال البارح اي غوكوني افوار اي طور بأنها مخطئة. elle lui rappelle le soir des bals ذكرته بالليلة ديال الرقص و il était venu lui demander sa main اللي جاي يطلب فيها يدها بغا باش يتزوج بها. elle dit qu'elle aurait été heureuse قالت بأن ودي راه كانت سعيدة أنها تكون elle lui dit qu'elle était heureuse d'être sa femme et lui explique pourquoi il s'est maquillé et parfumé hier وشرحت له علاش كانت داكشي علاش كانت ماكيا و بارفيمي وداير له الريحة. après le départ de sa fiancée من بعد ما مشى الخطيب ديالها la sœur rentre afin de raisonner Antigone رجعت اختها باش ترد عقل أنتيغون باش تريزونيها باش ترد عقلها. mais celle-ci lui apprend qu'elle était enterrée sans frère ولكن هذه الأخيرة سيلسي يعني كترجع على أنتيغون mais celle-ci lui apprend أخبرتها أو وراتها وقالت لها بأن مشات دفنت خوها pendant la nuit. Créon entre quand Antigone sort Créon دخل مني أنتيغون خرجات. لو غارد جوناس فيا لانفورمي لو غارد جوناس جا كيخبرو لو غارد جوناس هو داك الحارس اللي سميتو جوناس جا كيخبرو فيا لانفورمي كو كيلكا ا غوكوفير لو كادافر بأن شي واحد غطى الجثة كيلكا ا غوكوفير لو كادافر دو بولينيس بأنه شي واحد غطى الجثة ديال بولينيس افيك ان بو دو تير بحال شويه ديال التراب يعني هنا أنتيغون هي اللي مشات غطاتو بشويه ديال التراب. سو ماتان في داك الصباح هاد الصباح قال لي ودي راه هاد الصباح il assure que ce n'est pas une bête كيأكد لي بأنه ماشي بهيمة اي ارغي كي زون تروفي وكيبرهن لي يعني دي زارغيمون كيأكد وكيبرهن كيعطي الحجة كي زون تروفي بأنه لقاو واحد ان بيل لقاو بأنه واحد العتلة ولا شي حاجة كيخطو بها التراب عتلة أو مجرفة بري ديكور يعني بالقرب من الجسم ديال بولينيس اللي هو جثة. دابور فيغيو لو روا نو سونج ديزورمي كا ايتوفي لافير يعني لو روا الملك ما غيبقى يحلم ويفكر من القدام ديزورمي مستقبل الا انه باش يدمس القضيه او باش يسكت القضيه يعني ما بغى باش يسكت القضيه وباش ينقذ بنت اختو اللي هي انتيغون. كريون سور افيك سون باج خرج بهذاك الغلام ديالو ابري لو ديبار دي غارد من بعد الخروج ديال لو غارد. لو كور انتر الور دخل هذاك لو كور il explique au public sa conception de la tragédie بدا كيشرح لهم التصور ديالو على المسرحيه. في هذه اللحظه اسو مومون انتيغون انتر ان سين دخلت انتيغون بوسي بار لي غارد دخلت انتيغون ومدافعينها لي غارد الحراس لي مان دولا في السمسال يعني اليدين ديال لافي ديال انتيغون مسخين سمسال علاش كار الى ايسيي دونتيغي لو كادافر دو سون فرير لان في هذه المره حاولت باش تدفن خوها اون غاتون لا تير افيك لي ما حاولت باش اون غاتون افيك لي ما يعني حاولت بيديها بقات كتحفر بهذوك لي زونغ بالضفران ديالها باش تدفن خوها. ولكن في المره الاولى حيدوا ليها هما دوك المجرفه ولكن المره الثانيه اش دارت حاولت باش تدفن به افيك لي ما بيديها. لي غارد نوز ابرين كو انتيغون اي ريفوني سيغ لي ليو ان بلان جور comme il lui avait pris la petite pelle مادام انه حيدوا ليها هذيك العتله ولا ديك المجرفه كي لافي ايتيليزي لا بروميير فوا اللي استعملتها في اول مره اش دارت هاد المره الى غراتي لا تير افيك سي زونغل يعني حفرت الارض بالضفران ديالها. مي سيت فوا ولكن هاد المره اون لا اغيتي قال لي احنا وقفناها اي لي غارد سو فيليسيت ولي غارد سو فيليسيت يعني لي غارد تهنئوا اي سو بروميت دو فيتي لور سيكسي وغيدير واحد الحفله بالنجاح ديال هاد الوقوف ديال انتيغون لانه وقفوها. انتر كريون سيبيفي دو فوار سانياس لي موطو دخل كريون مدهش انه شاف لي مينوط على بنت اختو سانياس هي بنت اختو لانتيغون. لو غارد لوي راكونت سو كو لا في افي في لو غارد حكى لي بان داكشي اللي دارت بنت اختو سيلسي افو سون كريم سيلسي يعني هي اعترفت بالجريمه ديالها. لو روا كونجيدي دو غاردي لو روا كونجيدي لي غارد اي لي مي او سيكري لو روا
رسل لي غارد الحراس ديالو وضعهم في السر، يعني خباهم. كريو اسبير ايتوفي لافير، هو كيتمنى باش انه يسكت القضيه. اون فوزون ديسباريتر لي غارد، يسكت القضيه باش غيسب وغادي باش يقتل هذوك لي غارد، يخبيهم يعني غادي يقتلهم. مي انتيغون لي زانونس كيل ريكومونسور، ولكن انتيغون قالت له ودي واخا غادي تخبيهم واخا تقتلهم، انني غادي نعاود ندير هذه المحاوله ديال التدفين. دونك لو روا سي فورس دو غاردي سون فروا كوم لا في سوبستين دون سا فولونتي، بان لا في سوبستين يعني قصحت لها الراس. سوبستين يعني بدات كتشبت بالعمل ديالها، قصو حياه الراس ديالها دون سا فولونتي دونتيغي سون فري، قصو حياه الراس ديالها ديال تدفين خوها. دونك il va user d'un autre argument، غادي تستعمل واحد، دونك هو غيستعمل واحد اوتر argument، واحد الدليل اخر. اش غيقول لها؟ سيغي دونتيغمون نو سينيفي غير، غيقول لها بان الطقوس ديال التدفين راه ما كيعني والو. انتيغون كونفيا الوغ كو سون اكس، يعني ان انتيغون ولو قال لها هادشي انها مصممه على العمل ديالها اللي هو التدفين. بريفي دو سونس اي لا مانيفيستاسيون. ابخي كريون كي فو سوفي سا نيس، يعني كريون باغي نقد بنت ختو انتيغون، اشنو غيدير؟ يلوي دون ان لوسون دو بوليتيك، عطا واحد الدرس في السياسه. يلوي دي كو مالغري سا ريبينيونس il a laissé pourrir le cadavre de بولينيس، يعني بغا يقول لها بانه راه ترك الجثه انها كتدفن. علاش هادشي كله؟ لانه الاخ ديالها كان تخيطه، يعني كان خائن زعما. بوي لوي راكونت، وغيحكي ليها لا فغي استوار دو سي فخير، غيحكي ليها على دوك القصه ديال جوج خوتها اللي واحد دفنهم منهم. اش غيقول ليها؟ بانهم سوسون دي فويو، بانه كانوا جوج شريرين كينو فالغيا، ما عندهم حتى شي قيمه. هذيك حجه له باش يقنعها. ابري لو روا بروس لو طابلو دو لا في كي اتون انتيغون افيك سون فيونسي ايمون. سي الوغ كو لا في برون لينيسياتيف، من بعد انتيغون شنو دارت؟ سي برون لينيسياتيف، ديما هي كتاخذ الاسبقيه والمبادره باش كتسكتو. اي كريون ايسي فانومون دو لافير تير، يعني حاول بدون نتيجه ان يقنعها او باش يسكتها، حاول باش بدون نتيجه باش يسكتها. اسمين اونتر الوغ، دخلت اسمين. ال فو بارطاجي لو سور دا سور، يعني باغا تقاسم هذاك المصير مع اختها، حتى هي باغا تموت معاها. سا ديغنيير غوفيز، يعني هاد الاخيره رفضت، يعني انتيغون رفضت هذاك الشيء اللي قالت لها اسمان، رفضت انسيلتي وبدات كتعاير فيها. قال لك كريون ابيل سي غاد، كريون في هاد الحاله عيط على الحراس. او reproche des cœurs aux supplications des mots. لو كور بدا كيلوم في كريون، ايمون تا هو بدا كيطلب في با او سيمبليفيكاسيون دي مون كي اونتري اون كريون، اللي هو دخل هذاك ايمون الخطيب ديالو دخل وكيغوت. كريون ريبون كي نيا غيان افير، كريون قال لهم بانه ما كاين حتى شي حاجه غدار. ايكو انتيغون فو موغيو، بان انتيغون هي باغا تموت. ديزيسبيري، قال لي يعني فقد الامل. ايمون سور كوم ان فو، ايمون خرج بحال شي حمق. انتيغون غير سول افيك لو غارد، انتيغون بقات بوحدها مع لو غارد، مع حارس. الي ايزولي او مومون دو سا مور، وهي منعزله في اللحظه ديال الموت. ان ديفيرون اسانسور، ما مهتماش بالموت ديالها، هي مسوقاش. لو غارد parle de sa solde et de son avancement et lui apprend qu'elle va être enterrée vivante. هو يقول لها بان راه غادي تموت وهي حيه. هذا لو غارد خبرها بان غتموت حيه. elle demande d'écrire، طلبت منه باش تكتب واحد الرساله، ان ليتر ا ايمون، رساله الخطيب ديالها ايمون. دونك elle commence à dicter، بدات كتملي عليه. و غارد ان كونفيسيون، بدات تكتب ليه واحد شي حضرتي شي حوايج. و il avoue ne pas savoir pourquoi، كتعترف ليه بانه ما عارفاش pourquoi elle هي ما عارفاش علاش غتموت. كتبت
رسالة للخطيب ديالها ما عارفاش علاش باغا تموت. اي دوموند باردون او سيان مي لو بورت سوفر تحل الباب في الاخير اي لي غارد فيان لا شيرشي. لو ميساجي فيا انونسي لا مور دونتيغون. لو ميساجي جا في الاخير باش يعلن لنا على الموت ديال انتيغون. اي سال ديمون وديال ايمون اللي هو حتى هو مات لان الخطيبه ديالو ماتت. ابري افوار كراشي من بعد ما دفل على بواه. ابري افوار كراشي او فيزاج دو سون بير سيتي افيك سون اي بي باش مات يعني قتل نفسه بواحد السيف افيك ان سون اي بي. كريون ابرون ايغالمون لا مور دو سا فام. كريون عرف الموت ديال الزوجه ديالو اللي هي اوغيديس كي كوبي لا غورج اللي قطعت عنقها كون إلا سي لا مور دو سون فيس من عرفت الموت ديال ولدها ايمون. كريون غير سول افيك سون بوتي باج في الاخير بقى غير كريون هو والغلام ديالو. اذا تلاميذي الاعزاء اتمنى لكم ان تكونوا قد استوعبتم جيدا وفهمتم ملخص لو رومان انتيغون. اذا من بعد تلاميذي الاعزاء غادي نوريكم واحد المصطلحات اللي هما كاينين في انتيغون اون عرب باش تفهموا مزيان.